أكثر جملة مشهورة عند البنات: ما عندي شيء ألبسه اليوم، بس بالواقع كبتها متروس ثياب. أنا لا عبد الله، واليوم جبت لكم تطبيق راح يشيل من قاموسك كلمة ما عندي شيء ألبسه اليوم. like و follow، وال follow أهم شيء لأن جربنا نوصل 3 مليون متابع. التطبيق جدا سهل استخدامه، بس أول يوم راح أتعبك معاي شوية، مو شوية، وايد، لأن راح تطلعين كل الثياب اللي في كبتك وراح تصورين قطعة قطعة، حتى الشوزات. ادري ادري ادري، الحين بتقولين مالي بارض، مالي خلق، بس تذكري ان هذه الخطوات راح تخليك توفرين على نفسك وايد، وما راح تضطرين تخسرين فلوسك على ذاك الموقع اللي تشترين منه ثياب وايد. وتقدرين تحددين اذا كانت طلعة عادية وحفلة ولا جيم ولا سفرة، يوم مشمس عادي، غيم مغيم. وبكل بساطة اذا كان عندك طلعة، بضغطة زر واحدة راح يطلع لك تنسيق اليوم. اسم التطبيق A Simple AI. يلا mention ي صديقتك اللي دايما تقول ما عندي ثياب ألبسها.